وتشدو القلوب من شدة النغم، إلا عيوني تغني الروح من تعب، والعشق في قلبي يغني رقصة الألم. يا قسم على ألمي، قسم على وجعي، قسم على أيام الهوى وارقص على همي. سلم على دمعي، سلم على قلبي، غني عقنات الجرح، كفي العمر كفي. رقص الألم لما الزمن يفرض حكاوي، صوت العتم يغني الحلم ويكتب أغاني. رقص الألم لما الزمن يفرض حكاوي، صوت العتم يغني الحلم ويكتب أغاني. أيامي وذكرياتي ونغم حياتي، يا حب دافي، يا شوق غافي ساكن جواتي. قسم على ألمي، قسم على وجعي، وارقص على همي. سلم على دمعي، سلم لي على قلبي، كفي العمر كفي. يا ليلي يا ليلي يا عين يا يا عين. بس كل شيء له ثمن. أنا حكيت مع عبير وقلت لها أنا مستعد لتعويض كل الأذية اللي صارت بالماضي. أنا بالنهاية بهمني ليلى، ليلى بنتي، وهي الوحيدة اللي ممكن تحمل اسمي بالعالم. أما بالنسبة للمبلغ اللي وعدتك فيه، تفضلي، هذا شيك بالمبلغ اللي بتحتاجيه لمشروعك. بس بتمنى عليكي ما تصرفيه لإلك. ايه بس أنا هيك ما رح أقدر استفيد منه. أنت بتعرف إنه أنا عندي مشروع ضخم وعندي مصاريف كتير كبيرة. شو بفيدني شيك إذا ما فيني أصرفه؟ عبير، أنا قدمت لك هذا المبلغ لحتى أقول لك إنه أنا صادق وما عم بكذب ولا حتى عم بتهرب. لا لا، أنا ما قصدي هيك أبداً، بس يعني بدي أعرف المدة اللي بقدر أصرف الشيك بعدها. فترة قصيرة قصيرة. معناتها بنعتبر هذا جزء من رد الدين. والأمور القانونية شو؟ أكيد رح نحلها. أنا بهمني بنتي ما تكون منسوبة لغيري، ما تكون منسوبة لغيري. بس هذا الرجل احتضنك لحياتها ورعاها، ما فينا نطلعه برا كل شيء، لازم نلاقي له حل. وبالنسبة لنسب البنت لغير أبوها، في أي مشاكل قانونية لبنتي أو مسؤولية؟ لا لا لا، أكيد بنحكي مع محامي مهم، وما رح نخلي ليلى توقع بمشكلة. تمام، معناتها هلأ بنجي للموضوع الأهم يلي هو ليلى. تفضلي. أنت متخيل شو رح تكون ردة فعلها؟ مزبوط كامل، ماما معها حق. ليلى بنت كتير حساسة، ما يغرك هالحركات اللي بتعملها قدامك، بس هي عند أي موقف صغير بتبكي مثل الولاد الصغار، فضروري ناخذ هذا الموضوع بعين الاعتبار. هلا أنا بالفترة الماضية حاولت أكون قريب منها وخفف عليها الصدمة قدر الإمكان، بس بأول وآخر لازم تعرف الحقيقة، صح؟ خير إن شاء الله. ضربتيه كيف؟ عن جد عم تحكي؟ ايه عن جد عم بحكي، لكن عم بمزح. لك انتي مجنونة شي؟ ليش لحتى تعملي هيك؟ شو ليش؟ لأنه قرفني حياتي، لا عم يفهم لا بالحكي ولا بالذوق. لسه إذا بده يعمل شي بدي أخفيه. تخفيه؟ انتي يا نادين، انتي هيك عم تحكي؟ نحن من ايمت بنحكي هيك؟ شو صاير لك؟ لك ليش هيك متغيرة؟ والله العظيم أنا بلشت خاف منك، أنا عن جد عم خاف منك. فرح، ما بدك تشوفي شو جبت لك؟ اصطفلي. خير كامل بيك، فيك شيء؟ من وقت ما طلعت من الفيلا وانت مو على طبيعتك. لا لا، ما في شيء. تابعت لي موضوع الحسابات اللي برا؟ يعني عرفت لي ليش عم يصير عندنا مشكلة لما عم نحول من برا لبيروت؟ هلا بصراحة تواصلت مع عدة أشخاص من أصدقائنا هنيك، واللي هن طبعا مصدر ثقة، وعلى أساس يتأكدوا من الموضوع ويردوا لي خبر بالقريب العاجل. طيب خليك متابع الموضوع وحطني بالتفاصيل أول بأول، واستعجل، صار لازم يتحرك بالبلد أسرع. تؤمر يا بيك. شو صار؟ معلم حولوه على عذراء إيداع بينها ما ينحكم، بالضبط نفسه، ما تغير فيه شيء، ضلت نفس الأقوال والاعترافات. يعني ولا واحد من اللي حكينا معهم بده يخدمنا. هلأ صاروا كلهم قانونيين على حسابي. نلع. صار بدهم قانون؟ قانون؟ قانون علي، أنا قانون، أنا هناك، أنا القانون، أنا القانون. مرحبا أبو رفيق. أهلين. لاقي معك سيجارة؟ لا والله. الله يسلم هاليدين. الله حيو. شو؟ شفتك جابوك طازة لهون؟ أنا كمان شرحه بيني وبينك طلعت هيك بكل هالمساجين، قلت ما حدا خرج يكون رفيقي غيرك. عندك مانع؟ على راسي والله. شو التهمة؟ قتل. ايوه. مين قاتل؟ مرتي. إذا هيك معك حق. حيا برفيق. واتفقنا انه نجمعك انت وياه ومازن ويخبروكي سوا بعد ما يتفق هو ومازن. ايوه، وامتى بده يصير هيك تيتي؟ يعني فيك تقولي بعد ما يروح هو وستك عند كامل، ما هيك؟ ايه بس بدكم تنتبهوا، كامل عامل حاله بسيط ومسالم، هو ماله هيك ابدا. ماما كامل تغير صدقيني، ما عاد كامل تبع ايام زمان. كامل عمره ما بيتغير، انا حافظته بصم، وياما كنت قلك ايام زمان وما كنتي تصدقي لشفتي بعينك. كامل بيتمسكن ليتمكن، بس هذا مو معناها انه مسكين. ليلى بدك تنتبهي، بدك تمثليها صح ويصدق، لأنه إذا انتبه عليكي رح تخسروا كل شي خططتوا له. لا تخافي تيتي، وحياتك ليعمل اللي بدنا إياه وهو عم يضحك ويلعب. خايفة على للوشة ماما؟ ما تخافي، قد حالها وزيادة. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. يا رب، يا رب إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا رب. يا جبار يا رب تجبر بخاطري يا رب. اهلا وسهلا استاذ، تفضل، في حجز ولا لا؟ وين نادين؟ مين نادين؟ ندوش قصدك؟ ها؟ ندوش قصدك؟ هاي اللي صورتها برا. لسه وصلتها من 3/4 ساعة استاذ. تحب نفتح طاولة؟ ايه ايه. والله يا ابو درويش انت صديق قديم، بيقدر الانسان يحكي لك ويفضفض لك. هدول الجماعة عم يبتزوني ومستحكميني ببنتي. وست ميرفت لسه حاملة بقلبها من الماضي، وأنا شو ما عملت ما رح يصفى قلبها. والله يا بيك ما بعرف شو بدي أقول لك بصراحة، بس أنت يعني ليش هيك عم تسيرون لهالدرجة؟ طالما عم يعملوا فيك هيك خلص أنا برأيي تقلب الطاولة على راسهم وتخبر بنتك ويا دار ما دخلك شر. لا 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 يا أبو درويش، لا، مستحيل مستحيل استخدمك شغلة. لا تنسى ميرفت وعبير ما هن من صفي ومو متفقين معي، يعني بكل لحظة ممكن يقيموا الدنيا على راسي. بعدين هن اللي ربوا البنت، البنت بتحبهم هن بحبوها، وما ممكن تفضلني عليهم. هيك شغلة ممكن أخسر البنت، أخسرها بشكل نهائي. آه. إذا كان هيك يا بيك لازم تسايرهم على الأقل، يعني لتى تعرف لوين بدهم يوصلوا معك. حاضر مدام. شو قصته هاد؟ ما بعرف مدام، اجا وفتح طاولة وقعد عم يشرب، ومثل ما انك شايفة كل شوي بيسأل عن نادين. ما شاء الله صار عندها فانزات ومعجبين. روح روح. معقول السهرة هيك نار وانت قاعد لحالك وساكت؟ ما بيجي من قلبي اتركك لحالك هيك. يلا روحي روحي روحي. يسعد مساكم جميعا، اهلا وسهلا فيكم، اهلا وسهلا بكل السهرانين معنا. اسمحوا لي باسمكم جميع رحب بمعلمنا وكبيرنا وتاج راسنا همام بشرة. همام بشرة يعني الكبار، يعني التجار، يعني اسياد المال، يعني اول وان. يسعد مساك يا كبير. مرة ثانية بنرحب فيكم حبايب قلبي كل السهرانين معنا، واسمحوا لي اقدم لكم قنبلة الموسم، وكل موسم صاروخ المسارح اللهلوبة كاتيوشا الليل ندوش. قلبي انت قلبي وحياتي انت يا تشدو القلوب من شدة النغم، إلا عيوني تغني الروح من تعب، والعشق في قلبي يغني رقصة الألم. يا كلب، تعي لك، تعي لهون، تعي لهون يا كلاب. عم يرشوا عليك يا بنت الكلب، عم يرشوا، ادفعوا عليك يا بنت الحرام. يلعن ابوكم كلاب كلكم، ولك يلعن ابوكم. يا جماعة نحن آسفين، بنعتذر منكم على الشيء اللي صار. يا ريت بتعتبروا كأنه شيئا لم يكن، وبنرجع لنفس السهرة تبعنا. وبروحي أفديك بروحي، الو. الو، ايه نادين؟ مرحبا رائد، اسفه فيقتك؟ لا لا سهران رواق. ليك رائد، تعال خد رؤوف، مشلوح بالارض بالكازينو، كرمالي بس تركوه هون لبين ما حدا يجي ياخده. لا تطول، هلا بيسكروا الكازينو بسرعه. خلص بعدين بتعرف ليش، تعال بس. يلا bye. يلا ليكني ليكني جاي. ايه يعني حكى معك؟ عال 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 كثير. اسمه عادل محمد، المحمد، عادل المحمد. نعم هو هلا ايداع بالضبط، بس هي بدي اياها منك وانا ما بنسى حبايبي. تمام تمام تمام. رؤوف، رؤوف، لك شو عم تعمل هون؟ بس بدي ابوها الكلاب، اتركني عليهم هدول الكلاب. لك شفتهم عم يرشوا علي مصاري، شفتهم. روق روق، ما بصير غير اللي بدك اياه. خلينا نروح على البيت هلا جهجه الضوء. ايه انا برجي هاي الكلمة، اتركني خلص، بعد عني، اتركني خلص، عم اقول لك اتركني. امشي. لعن ابوهم هالكلاب. لا فافو، فوزية، اعترفي بسرعة، لماذا أنت قاعدة هون من على بكرة الصبح لحالك؟ جيت لقيته مسكر العينتين. وأنت شو مقعدك هون إذا هو مسكر؟ هيك متعودة. أخ ضرب الحب شو بينطر قدام المحلات. فيفو؟ عيونا. معك 2000؟ وحدة، تنتين. طب ليش ما خليتيهم شقفة وحدة؟ مو أحسن؟ قولي الحمد لله. ايه الحمد لله. عيني عليكي، استفتاحا مباركة. تفضل حبيبي. يسلموا ايديك عم. الله يعوض عليك. صباح الخير. اهلا بست الصبايا واحلى بنوته بالحاره. خد ولي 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 كمان مرة يا عمو. انا هيك شايفك انت اخت مرائي شي. لا لا لا، مرائك إلك. ليش؟ المهم قالت لي المدام مشان نروح نجيب امها لعندك. مين؟ ست ميرفت. ها المدام ميرفت بالبلد؟ ما كل البلد يعني، وما حسيت لحالك لازم تحس يا عمو. ايه بالبلد وكلياتها بدي اجيبها لعندك. اهلا وسهلا فيها. انا رح اروح عمو، لبين ما اروح وارجع خلي اعصابك حديد، ماشي؟ السلام عليكم. مع السلامة. وعليكم السلام. شو ليه؟ صرتي نجمة وبطلتي تيجي على التدريب؟ هلا هيك؟ أنا هيك بعمل؟ عم بمزح معاكي. قال ليالي كثير مبسوطة منك، قالوا وصلتك عم تكون مدللة يا درسانة. مشان تعرفي تربايتك أنا. اسمعي، في شغلة أهم من الرقص لازم تتعلميها. شو هي؟ اللي بيطول شي بينزله على الأرض، انتي خليكي بالسما. اوعك تفكري تقدمي لحدا شي. اللي بدك تقدمي له ما رح يقدم لك، واللي رح تقدمي له رح تخسريه. خليهم كلهم راكدين ورا صرمايتك لحتى يضلوا ميتين عليكي. فهمانة وليه؟ لك أنا اللي فهمانة، تقبري قلبي. قومي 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 احكي لهم للصبايا كيف الجو هنيك. ايه يلا أنا اللي بحكي لهم. صبايا تعالوا اسمعوا. والله ما بعرف منين بدي بلش لكم يا صبايا. حمام السعادة حمام الهنا، ما حدا بينظفك غيري ومثلي أنا. آخ. والله يكتر خيرك يا معلمي، والله كل يوم بدعي لك من قلبي. بتصدق؟ مو بس أنا، حتى أمي بتضل تقول لي قد شو بني آدم منيح وبتدعي لك. منيح؟ هلا شلون بيكون البني آدم منيح؟ يعني هيك لما يكون مثلك، دائما بيحب يساعد كل الناس، يوقف معهم، رجال وقبضاي، ما بتأذي حدا، ما بترضى تشوف ظلم وتمك ساكت، هيك شغلات يعني. بس أنا امبارح ما كنت لا رجال ولا قبضاي، شفت الظلم بعيني وسكتت. سكتت مثل كل هدول اللي بيديروا وشهم بيعملوا حالهم ما لهم علاقة. شو لازمته البني آدم لما يكون هيك؟ شو لازمته لما يعمل حاله مو شايف وما له علاقة؟ بس أنت مالك هيك معلم، أنت طول عمرك شايف ودخلك، وأنا أكثر واحد بيعرف أنت مين. ما بتعرف، حتى أنا ما بعرف. أنا كل يوم بسأل حالي نفس الأسئلة. أنا مين؟ شو عايش عم أعمل بهالحياة؟ أنا منيح ولا مو منيح؟ عمري ما رسيت على بر، مع إنه أنا بتمنى إنه أقول لحالي إني منيحة، حتى بتمنى إني أحس برضا، بس بعمري ما رضيت. الرضا هذا الشيء من عند رب العالمين. بتعرف شغلة معلمي؟ رب العالمين لما بيخلينا نحس حالنا مو مناح بيكون بيحبنا وعم يساعدنا لنصير مناح، لأنه اللي ربنا ما بيحبهم بعمرهم ما بيحسوا اللي أنت عم تحسه. أهلا وسهلا. هي حارتك ولا فطوم؟ والله ايه هاي حارتي، وهدول الاولاد اللي عم يلعبوا هنيك هدول القرود كل يوم بلعب معهم طابق قبل ما اروح على الشغل. الله يعيني عليكي، امشي امشي. حاضر. ولا لا تلعبوا معه، هذا واحد غشاش. خرسي ولا طشمة. انا طشمة يا كلب، انا بدي ربيه. لعبوا هنيك ولك. اهلين. كيفك يا ابو علاء؟ اهلا وسهلا، اهلا وسهلا بالست ميرفت، نورت الحارة بوجودك. كبران ومهرهر مثل هالمحل اللي قاعد فيه. اسال الله، اسال الله يا مدام، لما كنت وكالة وخالي العلام، الايام علمت علينا. المهم الله يديم الصحة وحسن الختام. فيك الخير، فيك الخير. الله يبارك فيكي، تفضلوا ارتاحوا، تفضلوا. دقيقة دقيقة شرفي. اهلا وسهلا. هاتي. طمنيني عنك. Hi لول. اهلين نانا. I'm very hungry. عبالي اطلب برجر، اطلب لك معي؟ لا لا شكرا، ماني جوعان. ليه؟ كتير طيبة. لو جوعان كنت اكلت. Okay صح، اليوم رايحين نسهر نحن والشباب، تطلع؟ خليها غير مرة. طيب okay براحتك، بس أنا رايحة. Bye. فهمت علي يا مازن منيح شو قلت لك؟ لا تاكلي هم يا مدام، الست عبير شرحت لك كل شيء. بعرف، أنا جيت لأطمن مشان ما يصير في تخبيص. خلص خلص لا تاكلي هم. اليوم المسا بتجي لعنا على الفيلا، بتجتمع أنت وياه، وبركي بكره بجمعكم أنت وليلى. حاضر، تأمري. طيب تضل بخير، بخاطرك. مستانسين ما شفناك منيح. منشوفك منشوفك، تضل بخير. أهلا وسهلا فيكي، شرفتي. مع السلامة، بأمان الله. حاسبنا معلم. معلم ما بدك تحاسبنا؟ هات حبيبي هات. 25,000. تفضل. معوضين حبيبي. شكرا كثير لك. بابا رؤوف، يا رؤوف، بابا احكي لي شو صاير معك، رح تجنني انت. ما فيني شيء منيح انا ابي. عم تخبي عني كمان؟ لك بابا قل لي شو صاير معك، فهمني الله يرضى عليك. يا ابي مشان الله اتركني بهمي، ما فيني شيء، ما فيني شيء. ان شاء الله موت يا اخي لتخلص وترتاح مني منيح. ايه؟ رؤوف، يا رؤوف، رؤوف. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. من وين اجتنا هالمصيبة هي ما بعرف. من وين اجت هالمصيبة هي؟ شو صار له الولد؟ لك اختي يا حبيبتي يا روحي يا عمري، هدينا شوي، لا تشلشينا، خلينا نعرف نفكر، والله هيك ما بصير. عم اقول لك شفته بالسجن، يعني خلاص ما بقى في شيء اعمله. مين قال لك؟ ما في شيء بالحياة ما له حل. فينا نحكي مع شي حدا نخليه يتجوزك ويطلقك، أو يعني فينا نروح على شي دكتور نعمل لك عملية وتطلعي من عندهم مثل ما كنتي. شو يعني؟ خالصين. طب مين ممكن يرضى يتزوجني ويطلقني هيك؟ شوفي هذا رفيقه، مو قلتي انه هو زعل عليكي؟ بلكي بيقبل انه يساعدك وليه؟ واذا كان بده مصاري مندبر له ونسد له حلقة فيهم. ليكي دوريها براسك وفكري على مهلك وخبريني. الله يخلي لي اياك يا فطوم، والله انت اكثر من اخت، بدونك شو كنت عملت انا؟ شايفه؟ بوسي بوسي. يي بقرف. لك تعي ولا هبلة. تعي حبيبتي، كله بينحل، كله بينحل. وتشدو القلوب من شدة.